شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عيش طازة، ما تصدقنيش جبت روحي. أبا ابتسام ابتسام، تبعد انت. شبيك خويا؟ لاباس لاباس؟ مانيش لاباس لاباس. حتى انا كيفك مانيش لاباس صاحبي. صاحبتي ضاعت عليا، ديت شباك ضاعت عليا، وانا زاد مرتي ضاعت عليا. كيف باش تعمل انت؟ اسمعني، كيف مرتك هي؟ مرتي كطولها متر 77، شعرها اصفر وعينيها خضر وتوزن 65 كيلو. فهمتك. وانت كيفاش صاحبتك؟ لا مش مشكلة، يمشيو يلوجوا على مرتك خير صاحبي. شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عيش طازة، ما تصدقنيش جبت روحي.